صباح الخير. هلا عم نقي بقلة هذا العنق هيك، نقطشه قطش هيك. هو بقتين بقلة بنغسلهم بنعملهم صحن سلطة. هيدي مغسلتها البقلة، نعمل فتوش. هي بصلة، بصلة وحدة بتقدم. نفرمها فرم، مش ضروري يكون ناعم لأن هي فتوش، مش ضروري يكون ناعم البصل. هون الخيار، هلا بدنا نقص راسين بندورة، عملنا خيارتين، راسين بندورة كمان ما ضروري يكونوا ناعمين. هلا عم نفرم الخس. ونقطع هول الفجليت هلا بنفرمهم كمان. كمان كمان مش ضروري يكونوا ناعمين. هول الفجل. هلا بدنا نفرم البقدونس. هلا بدنا نفرم البقدونس كمان، يكونوا خشنين شوي ما بيأثر هيك، مش أكتر يعني. بقدونس. هلا بدنا نخفقها ملعقة صغيرة، أقل من ملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة، وملعقة كبيرة سماق. حامض 4 معالق كبار، حامض 4 معالق كبار. ونحط زيت، زيت زيتون، زيت زيتون حطينا. هلا بنخفقهم. هلا عم نحط خبز، حمصتهم انا. ايه هيك بنخفقهم هيك شوي خلص. وهي ألف صحتين.